لو حبينا نتكلم عن العمارة الفاطمية مش هتلاقي أفضل من الجامع الأقمر يبقى نموذج لكل حاجة، مش بس في تصميم المسجد، كمان في الواجهات والزخارف بتاعته وباقي العناصر المعمارية المختلفة. خلونا النهاردة ناخد جولة سريعة كده بين جنوباته، نتعرف على تاريخه والإضافات اللي جدت عليه عبر العصور في حلقتنا دي من أبيض وأسود. أنا طارق الشافعي ودي قناة وقال الراوي. شارع النحاسين أو شارع المعز حاليا في قلب القاهرة الفاطمية هتلاقي واحد من أجمل المنشآت اللي اتبنت في العصر الفاطمي عموما. واجهته ماشية مع خط التنظيم بتاع الشارع، وده شيء نادر الحدوث في الوقت ده. غالبا كان بيتم توجيه أو استرباع كتلة المسجد على اتجاه القبلة، فتبقى الواجهة موازية لصحن الجامع بغض النظر عن خط التنظيم ماشي ازاي أو اتجاه الشارع. في الجامع ده التزم المهندس بخط التنظيم وعمل المدخل عن طريق مجاز مكسور يربط المدخل بصحن الجامع، الحركة اللي هنلاقيها بعد كده في أكتر من جامع في العصر المملوكي. كمان لو شفنا البلان بتاع الجامع هتحس إن هو اتبنى بتصميم على ورق الأول وبعدين اتنفذ على الأرض بعد كده، زي ما أغلب المهندسين بيعملوا دلوقتي، مش اتخطط أو اتنفذ على الأرض على طول زي ما أغلب الجوامع اللي قبله اتبنت. أبعاد الجامع حوالي 28 متر في 17 متر ونص. الضلع الكبير في اتجاه العمودي على حائط القبلة مش في اتجاه القبلة نفسها زي أغلب الجوامع اللي فاتت. صحن الجامع تقريبا مربع الشكل بيحيط بيه رواق أعمدة داير بيزيد صف في اتجاه القبلة. سقف الأروقة دي مغطى بقبب مش مكتملة الاستدارة، بكيتها ضيقة حوالي 4 في 4 متر، ارتفاعها منخفض ومرتكزة على أركان المربع، وده تأثير من العمارة البيزنطية هنشوفه بعد كده في المساجد في العصر العثماني. المباني من بلوكات حجرية والسقف متشال على أعمدة رخامية معاد استخدامها من مباني قديمة، وده باين من اختلاف أشكال التيجان بتاعتها، ومرتكزة من تحت على قواعد عالية عن منسوب سطح الأرض، ومن فوق مربوطة مع بعضها بعروق خشب وبينهم أرشات مدببة على الطراز الفارسي محلاة بزخارف نباتية وكتابات لآيات قرآنية بالخط الكوفي. حائط القبلة مسقوف بسقف مستمر بطول الحائط وعرض حوالي 5 متر وشوية. واجهة الجامع استخدموا فيها العناصر اللي أصبحت بعد كده مميزة للعمارة الفاطمية في مصر، زي الأرش الفارسي ده واللي محوط على سرة طالع منها زي مروحة أو أشعة في كل الاتجاهات. كمان استخدموا فيها المقرنصات من الجبس واللي ما ظهرتش قبله إلا في مسجد الجيوشي في المقطم. كمان مجموعة من الكتابات بالخط الكوفي المحلى بزخارف نباتية لآيات قرآنية بتتكلم عن آل البيت، وكمان اسم مؤسس الجامع بناه الخليفة الآمر بأحكام الله تقريبا عام 1125 أشرف عليه وزيره المأمون البطائحي، واختار لواجهته اللون الأبيض وسماه الجامع الأقمر على طريقة الفاطميين في تسمية مبانيهم. عايز يقول اللي لونه أبيض يعني زي القمر. اختار له مكان على أطراف القصر الشرقي الكبير، ويمكن للسبب ده الجامع ما كانلوش مدنة في البداية علشان ما تبقاش مجرح للقصر نفسه أو منط. في العصر المملوكي وبعد ما تهدت الأصول الفاطمية كلها وحلت محلها أبنية تانية، تم إهمال الجامع ده لفترة طويلة زي أغلب مساجد العصر الفاطمي لغاية عصر السلطان برقوق نهاية القرن ال14 الميلادي. اهتم بالجامع ده الأمير يلبغة السلمي وزير السلطان برقوق، أعاد ترميمه بالكامل من أول وجديد، أضاف له مدنة بطراز مختلف دي بنحس بيها قوي لما نشوف الواجهة من بره. كمان أزال المحراب القديم واللي غالبا كان فاطمي الطراز زي الجامع الأزهر وجامع الحاكم، وعمل محراب جديد من الرخام على الطراز المملوكي، أضاف له عمودين رخام يمين وشمال، وعمل كمان منبر من خشب الأرابيسك في منتهى الجمال باين فيه جدا تأثير العمارة المملوكية. وخلال فترة العصر العثماني تم إهمال الجامع مرة تانية ولفترة طويلة، غالبا ده كان لتقلص النمو العمراني في القاهرة في الوقت ده، لغاية عصر محمد علي باشا اهتم بيه من جديد الأمير سليمان أغا السلحدار، وده كان أحد رجال الباشا، كان مسؤول السلاح بتاع القصر. اشتهر بكتر اعتنائه بالمباني القديمة. رمم سليمان أغا واجهة الجامع وأعاد بناء بعض الحليات اللي كانت وقعت،
كمان اهتم بترميم حليات الصحن الداخلي داير وأعاد فرش الجامع بالحصن وإقامة الصلوات فيه من جديد بعد فترة انقطاع. في العصر الحديث اهتمت بيه لجنة حفظ الآثار العربية من أول سنة 1902، نزعت ملكية بعض البيوت اللي كانت حواليه واللي كانت تعدت على بعض مساحات منه، حولوها لأوض ومساكن. تم ترميم الجامع بشكل هندسي مع المحافظة على شكله القديم. انتهوا منه سنة 1928 وابتدت الصلوات ترجع فيه من أول وجديد، إلى جانب كونه مكان أثري بيجيله زيارات من السياح ومحبي الآثار الإسلامية. في عام 1993 اهتمت بيه طائفة الهنود البهرة في القاهرة علشان يبقى أحد المساجد اللي اهتموا بترميمها وتجديدها على نفقتهم الخاصة، لكنهم أزالوا المحراب المملوكي اللي عمله الأمير سليمان أغا وعملوا مكانه محراب جديد على الطراز الفاطمي، لكنه أكيد مش مماثل لمحراب الجامع الأصلي، فيبقى محراب الجامع الجديد. كمان أعادوا تشكيل الواجهة الرئيسية، ما اهتموش إن هم يحافظوا على نفس الشكل القديم، ده طبعا يعتبر تجديد مش ترميم، لأنه ضحى بعديد من العناصر المعمارية الأصلية أو القديمة في مقابل إن هو يعمل واجهة شكلها حلو ويحط ليها بعض الإضاءات بألوان مختلفة علشان يبقى شكلها بالليل بالمنظر اللي بنشوفه ده. وده يعتبر مخالف للي عملته لجنة حفظ الآثار العربية من 100 سنة تقريبا. أيا كان، فطراز وهندسة الجامع الأقمر تعتبر في وقتها طراز ابتكاري تأثر به عديد من المهندسين والبنائين في كتير من الجوامع والمباني اللي جت بعد كده في الفترة الأيوبية والمملوكية. كمان يعتبر أهم مثال على دراسة العمارة الفاطمية في مدينة القاهرة، واللي فضلت المنبع اللي أخذ منه ناس كتير. في بداية القرن العشرين لما جم يبنوا المتحف القبطي في حصن بابليون، استخدموا نفس العناصر المعمارية اللي في وجه الجامع الأقمر، مع استبدال الآيات القرآنية بنقوش باللغة القبطية والسرة اللي في النص بصليب قبطي بشكل متناسق. ويمكن هم عملوا كده لأن فترة العصر الفاطمي هي أكتر فترة سلمية عاشها الأقباط في ظل الحكم الإسلامي، طبعا باستثناء اللي حصل في عهد الحاكم بأمر الله. لو عجبتك الحلقة ادينا لايك وشير علشان تساعدنا نوصل المزيد. كمان اشترك في القناة علشان تتابع كل حلقاتنا. شكرا لكل اللي بيدعمونا عن طريق الانتساب للقناة. دوس على الزرار الابيض اللي تحت تفهم اكتر. في انتظار تعليقاتكم، ولغاية ما نتقابل تاني نشوفكم على خير.